بتبدأ أحداث الأنمي بتاعنا مع ولد وبنت مغمى عليهم في الغابة، وفي تنين بيقول للولد بصوت بشري: أنت جيت كل المسافة ديت عشان تعالج أختك. وبعدها بيتحول لواحدة ست وبتعالجه، وبيصحى آش من النوم في بيته بعد ما كان بيحلم بحلم مش كويس مع بنت اسمها نافي. فبيروح آش لمدرسته، وكل الطلاب بيتكلموا عنه إنه بتاع مشاكل وكده، وبتشرح المدرسة للطلاب في فصل دراسي اسمه ألسينيوس بعض الأمور الخاصة بالتنانين، زي إن في وشم على دراعهم بيربطهم بالتنين اللي بيتولد مع كل واحد فيهم، وبتقول لهم ان الحرب ممكن تقوم بسبب التنانين. وبنعرف ان آش عنده القدره انه يركب تنانين الناس التانية مش بس التنانين بتاعته. وبتنضم لفصلهم طالبه متكبره اسمها سيلفيا، وبعدها صاحب آش بيساله هيشارك في سباق التنانين ولا لا، فبيقول له انه لسه ما عندوش تنين اصلا. وبتظهر ريبيكا رئيسه الفصل وافضل راكبه تنين في المدرسه، وبيبدا تدريب خاص للطلاب للقتال بواسطه تنانينهم علشان يستعدوا للسباق. وبيهاجم الطلاب بعض، وكل التنانين بيظهر قدراتها القتالية، وبتتفوق سيلفيا في القتال بشكل واضح، ولكن بيخبط آش فيها بالغلط، فبيوقف المدرس التدريب وبيزعق له على كمية الإهمال. وفجأة بتضربه سيلفيا بالقلم وبتقول له لو هتبوظ التدريب يبقى بلاش تشارك أحسن، وبتستفزه بالكلام وبتقول له إن السبب اللي مخليه بدون تنين هو إن ممكن تنينه يكون مات من زمان. فبيتعصب آش وبيحاول إنه يضربها، لكن بيمنعه صاحبه، فبتتحداه إنه يفوز عليها في سباق التنانين علشان يثبت كفاءته. فبيوافق آش، وبتستمر الأحلام اللي مش تمام بتاعت آش، وبتقول له إنها هتتولد من جديد كتابعة ليه. وبيبدأ أخيرا سباق التنانين، وبتعلن ريبيكا إن الفايز هتوافق إنها تخرج معاه في موعد غرامي. وطبعا بيتخرفن كل الأولاد عليها، ولكن بتيجي سيلفيا وبتقول إنهم لازم يبذلوا أقصى جهدهم بغض النظر عن الفوز في السباق. وكلام ده بيفكر بعض الطلاب بأخوها، واللي بيكون اسمه جولياس، اللي اتطرد من المدرسة قبل كده وكان مغرور زيها بالضبط. وبينطلق السباق في صراع قوي بين آش وسيلفيا، وبيكون في مجموعة متسابقين قدام آش، فبيضربهم وبيبعدهم عن طريقه علشان يلحق تنين سيلفيا اللي طاير فوق، ولكن بيتعب التنين بتاعه فبيضطر يوقف السباق. وبيقول رغم اني كنت عايز افوز بس خلاص مش مهم لان استمتعت بالسباق ضد سيلفيا. ولكن فجأة بيسمع صوت في الغابة، فبيروح علشان يشوف في ايه، فبيلاقي شخص مقنع اسمه ميلجايوس مع سلاح من اسلحة جنود الامبراطورية. فبيسأل المقنع آش انت عندك كام سنة؟ فبيقول له 16. فبيقول غريبة جدا، انت المفروض في السن ديت يبقى معاك تنين. فبيتعصب وبيقول له انت عرفت منين؟ فبيقول له لاني ملعون. ولكن بتقطع الكلام بنت اسمها انيا، وديت مساعدة ميلجايوس، وبتهجم عليه بالخطاف ولكن مش بيجي فيه. فبيحاول يهرب منها، ولكنها بتقول له ان اليوم ديت هو اسوأ يوم في حياته لانه قابلهم، وبتمسكه فعلا ولسه هتقتله ولكن بتتردد. فبيفلت منها وبيزقها بعيد، فبتنهار الصخرة اللي تحت رجليها وبتقع، لكن بيشدها آش في اخر لحظة وبيقع هو بدلها. وبيقول لنفسه هو في الجو هل هموت بالشكل ده؟ ولكن فجأة بينور الوشم اللي في دراعه، وبتظهر قدامه حاجة شبه البيضة، وبتفس وبيخرج منها بنت مش تنين. فبيستغرب آش وبيقول المفروض يبقى تنين، ازاي طلعت بنت؟ وبينزل سليم على الارض وهو شايلها، وبيلاحظ الشبه بينها وبين نافي، لكن بيقول انها مستحيل تبقى هي، وانما ديت الرفيق بتاعه. وبتصحى البنت من النوم وبتضربه بالبوكس، فبيستغرب آش من قوتها، فبتقول له انها تنين اسطوري فطبيعي تكون قوية، وبتقول له انها هي اللي هتكون السيد بتاعه مش العكس. وبتروح بيته وبتنام في سريره وبتديله اوامر كمان. وتاني يوم بتيجي ريبيكا علشان تشوفها، ولكن بتتفاجأ هي كمان انها مش زي باقي التنانين وشكلها بشرية. وبعدين بتقول له ريبيكا انه لازم يروح لباحثة علشان تشوف حالتها، وكمان يخرج مع رفيقته وينسجموا شوية. وفعلا بيتفسحوا، بيجيب لها كريب وبيعجبها جدا، ولكن فجأة بتعمل تصرفات غريبة زي بتاعة نافي بالضبط. وده بيكون في وسط الشارع والناس كلها بتشوفهم. فبتتعصب سيلفيا وبتيجي تزعقله، وبتقوله ان الكريب فيه ماده مسكره للتنانين وبتديها مهدئ. وبتقول لآش ما تعملش التصرفات دي تاني، انت كده بتسوق سمعه المدرسه بتاعتنا. وبعدها بتعتذر ليه على الكلام الوحش اللي قالته واللي كان على تنينه ان مات وكده يعني. وبيقول آش لرفيقته انه هيسميها ايكو لان ده اسم اول تنين تم ترويضه في التاريخ. وبتروح الحمام ولكن بتتاخر فيه كتير، فبيستغرب آش ومش بيبقى عارف يعمل ايه. لكن بتيجي سيلفيا فبيشرح ليها الوضع، فبتدخل الحمام وبتلاقي بلورا بتهدي التنانين، وده معناه انها اتخطفت. وبتقول لآش انها مرتبطه بيه عبر التدفق النجمي، فبيركز بقوه شديده على الوشم بتاعه، وبتظهر منه فراشات ما حدش شايفها غيره، وبتدله على مكان ايكو. فبيروح لقصر كبير وبنشوف واحده ست رابطه ايكو، وبتقول انا اول مره اشوف تنين بالشكل ده، انت ازاي اتولدتي كده؟ فبتقول لها انا ذات نفسي ما اعرفش. وبيوصل آش وبيقول لها اوعي تلمسيها، فبتقول له انها
انها باحثه وعايزه تعمل بحث على ايكو. فبتستغرب ريبيكا لانها ديت الباحثه اللي اقترحت على اش انه يروح ليها، وبتستخدم الباحثه التعويذه عليهم علشان تخليهم يفقدوا الوعي، ولكن بتنادي ايكو على اش وبتقول له انقذني. فبيغضب اش والوشم بتاعه بينور تاني، وفعلا بيقدر يكسر التعويذه وبينقذ ايكو من الباحثه. وبتقول سيلفيا لنفسها انها بقت فارسه تنين قويه زي ما كانت عايزه، ولكن بتكون متضايقه من اش بسبب انه بيعرف يركب تنانين الناس التانيه وهي لا، وبيجي لها استدعاء في حاله تنين هايج. فبتروح على طول وبتسال ريبيكا اش عن الاشخاص المقنعين اللي شافهم في الغابه، ولكن فجاه بيسمعوا صوت انذار وبيلاقوا سيلفيا مش عارفه تسيطر على التنين. فبتروح ريبيكا وبتطلع تنينها وبتخلص الموضوع، وبتقول لاش ان سيلفيا بتعمل كده علشان شايفاه منافس ليها. وبيشاور اش لايكو عن تمثال البطل الاول في الامبراطوريه، فبتقول له ان الدرع بتاعه موجود في مكتبه التنانين كمرجع، لكنهم دلوقتي يقدروا يصنعوا درع افضل منه بكتير. وبتشوفوا انيا فبتروح تقول لميلجايوس، فبيقول ان وقت الحرب جه خلاص، وبيطلع سيف احمر كبير جدا وبيطلق منه شراره في السماء، وبيستدعي تنين عملاق بيدمر في المدينه. فبتيجي ايكو بتقول له اوعى تقرب، لكنه بيهاجمها وبتحاول ريبيكا انها تضربه بالتنين بتاعها، وفعلا بيتاثر شويه. وبيقول اش لسيلفيا تديله التنين بتاعها يركبه علشان يشارك في القتال، لكنها بتكون فاقده الوعي فبيضربها بالقلم. وبتفوق وبنشوف ايكو تم امتصاصها في مجال غريب، وبتقابل نافي اللي بتقول لها رغم محاولات اش وقدرته على ركوب اي تنين الا انه لسه مش قوي، والسبيل الوحيد لمساعدته هو الدرع. فبتقول ايكو انه صنع واحد هيستغرق وقت طويل، ده غير انه لازم يكون دقيق جدا لان اي غلطه فيه هيأثر عليه. فبتقول لها نافي اصنعي واحد بسرعه ليكي، وبعد كده ابقي اصنعي واحد لاش، وما تقلقيش من الدقه بتاعته لاني اخدت كل المقاسات بتاعته في الاحلام. وبتصنع فعلا درع الاش، وبتقول ان ده الدرع مؤقت مش هيخرج قوته الكامله بس هيقضي الغرض. وبيتجه ناحيه التنين وبيقدر يتواصل معاه، وبيعرف انه ليه سيد وانه لازم يموت بالضوء. فبيصنع اش سيف ضوئي وبينهي بيه معاناه التنين ده وبينقذ ايكو. وبعد كده بتطلب ريبيكا من اش وسيلفيا انهم ينضموا لمجلس الطلبه، وبتفتكر سيلفيا وهي صغيره ولا تساعدها تروح للتنين الام والولد ديت هو اش، لكنها مش فاكره ان هو للاسف، وحتى هو كمان مش فاكرها. وبيطلع اش يقول كلمه للطلاب اللي بيبداوا يحبوه بعد الاحداث الاخيره. وبتشوف ايكو ورق ملزوق على الحيطه وعليه صوره فارس، فبتسال اش عنه فبيقول لها ان ديت نادي معجبين للفارس اللي انقذ المدينه. فبتقول يعني انت بقى عندك معجبين؟ فبيتكسف اش ومش بيرد، وبتيجي شويه بنات يبحثوا عن الفارس اللي انقذ المدينه اللي هو اش يعني، لكن سيلفيا بتغير طبعا ومش بتتكلم. وبتكون واحده من البنات دولت اسمها جيسيكا، وبترفض انها تمشي من غير ما تشوفه، ولكن ريبيكا بتقرب منها وبتقول لها كلام في ودنها فبتخاف وبتمشي. وبنعرف بعد كده ان جيسيكا مش فتاة نبيلة ولا حاجة، انما هي من عائلة عادية بتخدم عائلة ريبيكا وبتمثل انها نبيلة وكده. فطبعا ريبيكا بتستغل النقطة ديت وبتهددها انها هتفضحها لو عملت اي شغب في المكان. وبتحذر ريبيكا اش منها لانها عندها طموح تتجوز الفارس الفضي، وبتقول له يستعد علشان يقابل اخت سيلفيا الكبيرة. فبتترعب سيلفيا وبتنزل تحت الترابيزة، وبتقول الخادمة بتاعتها لاش ان اختها ديت كانت دايما بتدربها تدريبات قاسية وبدون اي رحمة علشان تبقى قوية. فبيروح اش ليها وبيقول لها انه معاها لو احتاجت اي مساعدة. وبتفتكر سيلفيا الوعد اللي قطعته مع الولد الصغير زمان، وبتقرر انها تواجه مخاوفها وهتقابل اختها. وبتوصل بالفعل الاخت الكبيرة فيرونيكا، واللي بتكون على ظهر تنين كبير جدا وحواليه شوية تنانين كتير، وبتنزل على الارض في وسط استقبال من الجميع. وبتسأل عن اختها فبتيجي تقف قدامها، ولكن بتقول انت عايز تخدعيني، وبتضربها وبتطلع الخادمة ولكن متنكرة في هيئتها. وبتظهر سيلفيا الحقيقية فبتتنمر عليها اختها وبتقول لها الملامح وتعابير الوش الضعيفة دي انت لازم تتعاقبي. وبتضربها بسلاحها وبتقطع هدومها بالكامل، فبتقعد تعيط وبتيجي الخادمة تغطيها. وبتفضل اختها تهينها وبتقول لها ان جسمك بس هو اللي نضج لكن عقلك لسه زيرو، ولو كان عدو هو اللي هاجمك كنت هتفضلي تعيطي علشان هدومك اتقطعت. لكن بيفيد الكيل باش وبيحاول يوقفها، ولكن بيمنعه احد حراسها. وبتقول له انت بقى اش الفارس المشهور، وبتخلي حارسها يخطفوا لاسرها وبتلبسه لبس الخدم علشان يخدمها مباشرة. وبيجي خبر لانيا ان جماعتها هتهجم على فيرونيكا علشان ينتقموا منها لاصحابهم، فبتروح بسرعة علشان تمنعهم لانهم مش في مستوى فيرونيكا. وبتيجي خادمة وبتقول لاش ان سيدتها فيرونيكا اللي هنقول لها بعد كده فيرو عايزة يروح ليها. وبيروح فعلا وبتسأله فيرو عن التنين بتاعه، وبتقول له ان سيلفيا ضعيفة ولازم تتجوز وتقعد في بيتها، لكنها طبعا بترفض ديت. وبتقول له انها عايزة تكون فارسة قوية زي اخوها واللي هو جولياس. فبتقول لها فيرو انها تديها فرصة علشان تثبت نفسها
المدرسة واللي هتكون في مسابقة بينها وبين ريبيكا في لعبة شبه كرة اليد بس بالتنانين. وبتبدأ المباراة وبتكون رايح جاي بين الطرفين، لكن بتفوز ريبيكا بسبب قوة تنينها، فبتقول فيرو بغرور زي ما توقعت. وبعدها بيروح آش لسيلفيا علشان يواسيها وبيقول لها ان اللي حصل ديت عادي لان تنين ريبيكا اقوى تنين حاليا في المدرسة، ولكن بتتعصب سيلفيا وبترفض الخسارة لانها كده هتثبت فشلها. وبيجي جيلين وبعض الخدم وبيقول لسيلفيا ان الاميرة فيرو بتأمرك تروحي الكنيسة وتطلبي المغفرة على فشلك ده، فبتسأله هل قالت له على الجواز ولا لا، وبيقول لها لو الاميرة فيرو طلبت مني اني اتجوزك مش هتردد ابدا. وبيمشي وبتطلب ريبيكا من آش انه يحضر اجتماع المجلس بكره، وبتقول لسيلفيا ما تجيش وخليكي انت مرتاحة في سريرك. وبيروح آش مع ايكو اللي كانت مهيبرة شوية كالعادة، وبنعرف ان فيرو كانت في محاولة لاغتيالها من 5 سنين. وبنشوف بالفعل الدمار بيعم المدينة، وبتروح سيلفيا تدعي في الكنيسة وتطلب المغفرة. وهناك بتقابل جيسيكا اللي كانت بتدعي انها تتجوز الفارس الفضي، وبتظهر قصادهم واحدة من الارهابيين اسمها افيدوشا. وبيشوف الطلاب الدمار ولكن بتتراجع فيرو، فبيقول لها اش انت بتعملي كده ليه؟ فبتقول له انها هتحط هي وفريقها خطة علشان ينقذوا الموقف. وبيجي لهم اتصال من افيدوشا اللي بتقول لهم انها هتترهينا كل ما الجرس يدق لو ما ظهرتوش في اسرع وقت ممكن. وبنشوف سيلفيا وجيسيكا وسط الرهائن، فبتقول جيسيكا لسيلفيا اوعي تكشفي عن نفسك لانك مهمة بالنسبة ليهم، وبتروح هي تضحي بنفسها علشان تعطلهم شوية. وبتبدأ خطتهم بالفعل وهي ان اش يروح لوحده للكنيسة بصفته الرسول جاي يتفاوض معاهم، ودات علشان يشتت انتباههم، وفي نفس الوقت هيدخل فريق فيرو بس من المدخل السري بتاع الكنيسة وهيحاصروا الارهابيين من كل مكان. وبيقول اش لايكو تصنع له الدرع قوي علشان المهمة دي، واول ما بيوصل بتتريق عليها فيدوشا وبتقول له انتوا جايبين طفل يتفاوض معايا. فبيقول لها ان فيرو موجهة مدفعها اتجاه الكنيسة وهتدمر كل اللي فيها، لكنها بتضغط عليها على عكس ما كان متوقع. وبتحاول ايكو انها تصنع الدرع، فبتقول لها نافي لازم تتحولي لشكلك الحقيقي علشان اش يركبك. وبنشوف طفل رضيع عمال بيعيط، وبتقرر افيدوشا انها تاكله للتنين، ولكن بتتدخل سيلفيا وبتقول لها انها كاميرة وفارسة مش هتسمح بكده، فبتضربها بالسيف وبتقطع هدومها تاني. وبرضه بتقعد على الارض تعيط من الاحراج، بس بتفتكر الوعد اللي قطعته وبتقوم وبتقول لافيدوشا انها تهزمها. وفي هذه الاثناء بتظهر ريبيكا وجيلين من تحت الارض وبيقضوا على كل الارهابيين اللي هناك، وبتنهي ايكو الدرع الاش وبيحاول يقضي على التنين، لكن افيدوشا بتهدده انها تفجر المكان بقنبله، فبيطلق عليها شعاع مجمد بيجمدها هي والقنبله وبينهي المعركه، وده بدون اي خسائر كبيره. فبتستغل جيسيكا الفرصه وبتنط عليه وبتقول له، ولكن بتتدخل ريبيكا وبتديها على دماغها، وبيشيل اش سيلفيا على ظهره، فبتحس انها مرت بالتجربه دي قبل كده. طبعا دات كان معاش في الماضي وهو ولد صغير. وفي الليل بتيجي المجنونه جيسيكا مره تانية، لكن المره دي ايكو بتعمل منها بطاطس مهروسه وبتكسر باب الاوضه عليهم هما الاثنين. وتاني يوم بتقول ريبيكا انها ضمت جيسيكا للمجلس بما انها عرفت هويته. وبنعرف ان قصه افيدوشا كلها كانت تمثيليه علشان فيرو تختبر اش وتخلي سيلفيا تنضج شويه. وكمان بنعرف ان افيدوشا كانت مجرمة فعلا، لكنها دلوقتي بتشتغل مع فيرو، وان هدفها انها تدور على اختها المفقودة. وبعد ما اطمنت فيرو على كل حاجة بتقرر انها تغادر المدينة مرة تانية. بنكمل احداث الانمي مع ايكو وهي في مكان غريب وفي حاجات بتشدها وبتتلف حوالين جسمها، وبتكون قاعده بتصرخ وبتنادي على اش، وبتسمع صوت بيقول لها يلا ننهي الامر يا بنت افالون. وبتصحى من الحلم وهي مفزوعه وبتروح تصحي اش وبتقول له. وبيروح اش بعدها للمدرسه مع صاحبه، وبنعرف ان في مخيم تدريبي هيشارك فيه نخبه الطلاب اللي في المدرسه، وبيعلن المدير عن اسم المشاركين وكلهم بيردوا، لكن اخر مشاركه اللي اسمها لوكا بتكون غايبه. فبتبدا الاصوات تتعالى بسبب انها دايما بتغيب. فبيسال اش صاحبه مين البنت دي، فبيقول له انها اصغر راكبه تنين في المدرسه وقوتها مش طبيعيه لدرجه انها هزمت ريبيكا شخصيا. فبيتصدم من المعلومات ديت، ولكن بيقول المدير انهم هيعملوا دعوه خاصه لاحد المشاركين في المخيم ديت من طلاب السنه الاولى، وبيخلي ريبيكا هي اللي تختار. وطبعا الاختيار بيقع على بطلنا اش، وبيسال ريبيكا ليه اختارته، فبتقول له لانه موهوب وقدر انه يهزم التنين الضخم وافيدوشا قبل كده، ولانها كمان عايزه تخلي مهاراته تتطور في المخيم ده. ولكن بيقطع كلامهم احد الطلاب وبيقول ان في ريحه غريبه في المدرسه، فبيروحوا كلهم وبيلاقوا بنت نايمه في تابوت وحواليها اعشاب غريبه، وهي ديت اللي عامله الريحه. فبتصرخ جيسيكا وبتقول دي شكلها ميته، لكن بتفوق البنت ديت وبتطلع انها كانت نايمه عادي. وبنعرف من ريبيكا ان البنت ديت هي لوكا، اصغر راكبه تنين ومن فصيله الجنيات اللي عندهم معرفه بالاعشاب وقدره علاجيه كبيره، لكنها للاسف بقالها 3 شهور مش متوافقه مع تنينها.
بسبب مشكلة في التدفق النجمي اللي بينهم. وبنشوف انيا واللي بتشتغل في مطعم تبع المدرسة علشان تراقب اش وايكو، وبيجيب اش اكل لايكو لكنها بتعيط، فبيسألها ايه اللي حصل، فبتقول له انها حلمت بحلم مرعب ومش قادرة تنساه لحد دلوقتي. وتاني يوم بيشوف اش لوكا ماشية فبيمشي وراها وبتحاول تكلم تنينها ولكنه بيصرخ فيها فمش بتقدر انها تتمالك اعصابها وبتمشي. فبيروح اش وبيقول لريبيكا انه عايز يساعد لوكا، فبتقول له في حل وهو انك تركب التنين علشان تفهم نواياه زي ما عملت مع التنين الضخمة قبل كده. فبيوافق وبيروح للوكا وبالفعل بيشرح لها الخطة، فبتوافق هي كمان وبيروحوا لمكان التنين. وبتبدأ لوكا انها تكلمه لكن كالعادة بيصرخ فيها، فبتصنع ايكو الدرع الاش وبيروح يتكلم مع التنين لكنه بيضربه بالجناح بتاعه وبيطير في الجو وبيستعد يهاجم اش وبيطلق عليه شعاع ضوئي بيتسبب في كسر دراعه لكنه مش بيتأذى. وبعدها بيقرروا انهم يتراجعوا وبيعتذر اش لريبيكا انه فشل في المهمة وبيسألها هل لوكا هتروح المخيم ولا لا، فبتقول له بنسبة كبيرة لا، فبيطلب منها انه يروح علشان يحاول يقنعها، فبتوافق انه يروح هو وايكو وبيوصل لاوضتها فعلا وبيقول لها انها لازم تروح المخيم علشان في منتجع صحي قريب منه وديت ممكن يساعد تنينها انه يرجع زي الاول، لكنها بترفض. فبيقعد يتحايل عليها وبيطلب منها انها تديله فرصة تانية يمكن يعرف نوايا التنين، وبعد تفكير عميق بتوافق. وبنشوف انيا بتقول لميلجايوس انها هتروح مع المدرسة المخيم كعضو في المطبخ، فبيقول لها هتفضل مراقبة اش وايكو. وبنعرف ان المنطقة ديت فيها بقايا التنانين القدامى، وبيقول بنت افالون اسمها ايكو، اسم غريب جدا لكنه افضل من عدم وجوده، صح يا جولايوس؟ وبينطلق الطلاب للمخيم وهم راكبين تنانينهم وبيوصلوا للمكان المقصود، وبتقول له ريبيكا انهم جايين هنا علشان يطوروا مهاراتهم ويتحكموا بالتنانين بشكل افضل، لكنها بتديهم اليوم اجازة علشان يستعدوا للتدريبات من بكرة. وطبعا بيستغلوا الطلاب الفرصة وبيستجموا شوية وديت في البحيرة اللي موجودة هناك. وبالليل بيشوف اش لوكا مرة تانية فبيروح وراها وبتقول لوكا للتنين بتاعها انت ليه مش عايز تكلمني؟ انا كنت سعيدة جدا وانا سيدتك ونفسي نرجع زي زمان. وكالعادة بيصرخ فيها فبيتعصب اش وبيقول له طالما مش بتيجي بالذوق انا هطلع مشاعرك بالقوة. فبيهجم عليه التنين بكل قوته، فبيضطر اش انه يهرب لانه بدون درع، وبيخلي التنين يجري وراه لحد ما بيتزحلق في الطين، فبيستغل الفرصة وبينط على ظهره وبيمسكه من قرونه لكنه بيطلع عليه سحر دفاعي من التنين وبيوقعه على الارض وبيخليه يغمى عليه. فبتشوفه انيا اللي كانت بتراقبه طول الوقت وبتقول للوكا انها تروح تطلب المساعدة وهي هتحاول تنقذه زي ما انقذها قبل كده. وبيشوف اش نفسه في مكان غريب في نافي، فبتقول له ان في مجال بتدخل فيه الروح بس وبيكون معاها تنين لوكا بس وهو صغير. فبيتصدم اش وبيقول لها هو بيعمل ايه هنا، فبتشرح له كل حاجة ان التنين رفضه لما حاول يركبه لان ولاءه لسيدته بس. وبتقول له ان لوكا وقعت من على ظهره من 3 شهور اثناء التدريب وده يتكون عندها خوف ممكن يؤذيها لو ركبت التنين تاني، عشان كده كان بيرفض كل المدة ديت انها تركبه. وبتطلب من اش انه يحاول يقوي روابط بينهم تاني علشان مش فاضل غير 5 ايام بس للتنين ويموت. فبيصحى اش من النوم وبيقول الكلام ديت للوكا، فبتقرر تروح للتنين فورا. وبعد كده بتروح ايكو تطمن على اش ولكن بتيجي لوكا وهي بتنهج وبتقول لهم ساعدوني. وبتقول ريبيكا للطلاب انهم بذلوا جهد ممتاز في ال5 ايام دولت بتوع المخيم، عشان كده بتعمل احتفال ليهم. ولكن بيفتكر اش كلام لوكا ان تنينها اختفى، فبتقول له ريبيكا انه اكيد في ضريح والجهام لان زمان كان في بنت اسمها نودا تنينها عمل نفس الحركه ديت قبل ما يموت وراح في الضريح ديت علشان سيدته ما تزعلش عليه ومات هناك. فبيقرر اش انه يركب تنين سيلفيا ويروح هناك وبيشوفوا ملجاز فبيطلق سحر بيكون تنانين ظلام كتير، ولما بيوصلوا بتهجم عليهم التنانين وبتقيد سيلفيا، وفي نفس الوقت بتهجم عليه باقي الطلاب في المخيم، فبتستدعي ريبيكا تنينها وبتقتلهم وبيقدروا يهربوا من التنانين ولكن بيظهر قدامهم ملجايوس. فبتقول له سيلفيا انهم هيقضوا عليه ولكن بيقول لها انت لسه ما نضجتيش يا سيلفيا. فبتتصدم من صوته اللي شبه اخوها جولياس واللي اتحكم عليه بالاعدام من 5
سنين. وتأتي صدمة أخرى إن ميلجايوس بيعمل سحر على التنين نودا واللي مات من زمان وبيخليه يقوم مرة تانية. وبنشوف الأطراف الغريبة ديت عمالة تهاجم الطلاب اللي في المخيم وهم مش قادرين يعملوا حاجة، ولكن ريبيكا بتقاوم وبتطلق عليهم شعاع ضوئي. وفي الناحية التانية نفس الشيء، سيلفيا ولوكا بيتهاجموا من الأطراف، ولكن لما بتتمسك إيكو بيصرخ آش فيها بقوة فبتفوق وبتصنع ليه الدرع اللي طلبه، فبيروح يهاجم ميلجايوس لكنه بيصده، فبتقول له سيلفيا اقضي عليه واحنا هنقتل تنين نودا. فبيصنع آش سحر التحجير وبيحجر تنانين الظلام اللي في المكان، فبيهجم عليه ميلجايوس وبيدمر درعه كله ما عدا درع ايده، فبيستخدموا آش وبيهاجموا بيه. وبتيجي سيلفيا والشله وبتقول له انهم قضوا على تنين نودا، فبيستسلم ميلجايوس وبيخلع دراعه الشمال اللي كان درع مزيف وبيهرب من المكان. فبتروح لوكا بمساعده آش للتنين بتاعها وبتقدر انها تتواصل معاه وتركبه اخيرا. وفي هذه الاثناء بتضعف ريبيكا ومش بتقدر انها تقاوم اكتر، ولكن بتتدخل لوكا وبتفعل سحر التطهير وبتنزل امطار من السماء وبتقضي على كل تنانين الظلام اللي موجوده. وبنشوف ميلجايوس بيقول لشخص مجهول على اللي حصل، فبيقول له انه هيقضي عليهم كلهم في المؤتمر القاري. وبيتجمع الطلاب مره تانية وبتيجي رساله لسيلفيا من ابوها انه بيدعوها انها تحضر المؤتمر القاري وبيطلب منها تجيب معاها آش وإيكو. وبتتوجه سيلفيا على تنينها ومعاها آش وإيكو لمدينه فونتين اللي هيقام فيها المؤتمر القاري. وبيوصلوا في استقبال حافل، ولكن بيجي استدعاء لسيلفيا علشان تقابل ابوها ملك المدينه، فبتؤمر الخادمه فريدا انها تعتني بآش وإيكو. وفعلا بتاخدهم في جوله في القصر وبيشوفوا الخادمه بريم بتاعه الاميره فيرو، وبتلبس إيكو لبس الخادمات هي كمان. وبتقابل سيلفيا ابوها بعد وقت طويل وبتساله عن سبب استدعائه، فبيقول لها لان فيرو مدحتك وقالت ان قدراتك مذهله. فبتتصدم من كلامه وده بسبب ان فيرو مش بتظهر ديت ابدا. وبتساله طيب ليه استدعيت آش وإيكو، فبيقول لها بغرابه شديده لاني قاعد فاضي وعايز حد يسليني. وبعدها بتساله عن اخوها جولياس هل اتعدم فعلا، فبيقول لها طبعا قتل التنانين جريمه لا تغتفر، ولكنها بتمشي وهي غضبانه وبتقول في نفسها انت كذاب. وبنشوف بريم بتاخد آش وإيكو وبتفسحهم شويه في المدينه، وكالعاده بتكون انيا عماله تراقبهم وبيشوفوا الكابلز مغرقين المكان. فبيمسك آش ايد إيكو، ولكن بتقطع اللحظه الرومانسيه ديت بريم وبتاخدهم للقصر علشان يلبسوا ويجهزوا نفسهم لمقابله الملك. وبتيجي سيلفيا وهي لابسه فستان جديد، فبيقول لها آش انت جميله، فبتمسكه إيكو وبتقول له انا كمان لابسه فستان ولا عبرتني بكلمه يا سم. وبيروحوا للملك واللي بيعلن ان آش اصبح راكب تنين بشكل رسمي بعد الانتصارات الاخيره اللي حققها. فبيرفض آش في البدايه بسبب انه ما عندوش تنين، ولكن الملك بيقول له ان إيكو حاله خاصه وديت سبب اكبر خلاني اديك اللقب ده، فبيوافق على طول. وبيقعدوا ياكلوا بيهزروا مع بعض، ولكن فجاه بيقلب الملك وبيقول لآش لو لمست بنتي او فكرت ترتبط بيها وربنا لفرمك. فبينكر آش الموضوع وبيقول له ان مفيش حاجه. وبتشوف انيا سيدها ميلجايوس وهو بيركب دراع جديده، فبتصدم لانها ما كانتش عارفه ده. وبيكون معاه شخص نبيل اسمه كلاوس واللي بيخلي التابعين بتوعه يشغلوا جهاز كبير كده، وبيقول ان الجهاز ديت هو اللي هيطلع التنين بتاع إيكو. فبيأمر ميلجايوس انيا انها تروح تخطف إيكو علشان يحطوها في الجهاز. وبتقوم سيلفيا من النوم من كتر تفكيرها في اخوها جولياس وبتروح علشان تدور على حاجه، لكن بتقابل في الطريق اختها فيرو ومعاها افيدوشا وجيلين. فبتسالها انت رايحه فين، فبتقول لها انها شاكه ان اخوها لسه عايش وبتحكي لها عن اللي حصل في الضريح. فبتقول فيرو انا كمان كنت حاسه انه لسه عايش بعد ما اكتشفت ان كل اضرحه المدينه اختفى منها رماد التنين. فبيقول جيلين بغضب مستحيل يكون اتحول لجاسوس امبراطوري، فبتهديه فيرو وبتؤمر سيلفيا انها ما تقولش لحد علشان ما تهزش مكانه عيلتهم. وبتطلب إيكو من بيلم انها تجيب لها فستان جميل علشان تخطف بيه الانظار في الحفله التنكريه. وبتفضل تجرب كذا فستان ولكن مفيش حاجه بتعجبها، فبتقول لها بيلم انت طلباتك صعبه قوي. فبتقول لها انا مش عايزه اخسر قدام سيلفيا لان آش بدا يقرب منها الفتره الاخيره. فبتقول لها ان آش بشري وانت تنين، فمصيره انه يتجوز بنت بشريه زيه في الاخر. وبتتقهر إيكو من كلامها وبتطلع تجري وهي زعلانه. وبتروح سيلفيا لآش وبتقول له ان ميلجايوس هو اخوها جولياس، وبتحكي له عن الادله اللي عندها وهي حزينه لانها مش عايزه اخوها يموت، بس في نفس الوقت مش راضيه عن اللي بيعمله. فبيقول لها آش ان ابوه سابهم وهو صغير اول ما اخته اتولدت، فراح يسال امه ليه سابهم، لكنها رفضت تجاوبه وقالت له لما تكبر هتعرف. ومن ساعتها وهو ناسي الموضوع وبيطلب منها هي كمان تنسى الموضوع. فبتشكره سيلفيا وبتمشي، وبيقعدوا يدوروا على إيكو ولكن مش بيلاقوها، واللي
واللي بتكون تايهة في القصر بعد ما قعدت تجري بسبب تفكيرها في كلام بيلم. ولكن بتشوف انيا ومعاها كذا شخص ماسكين مسدسات، فبتستخبى بس بتيجي بيلم وبتنادي عليها، فبتظهر من مكانها وبتقول لها ما تقربيش. وبتيجي سيلفيا تقول لآش اطمن الخدم بيدور عليها دلوقتي، ولكن بيعدي قدامهم ملجاس فبيصرخ فيه آش، لكنه بيقول له شكلك فكرتني شخص تاني وبيمشي. فبيحاول يوقفه ولكن بتمنعه سيلفيا وبتقول له ان الشخص ديت اسمه كلاوس وديت ممثل الامبراطورية زيفروس. فبيتراجع آش عن قراره، وبنشوف ان ايكو ضربت اتباع انيا لكن تم اصابة بيرم، وبنسمع صوت في نار لكن مش بنشوف مين اللي ضربه. وبيرقص آش وايكو في الحفلة وهم حاطين عينيهم على ميلجايوس، وبتيجي الخادمة كوزيت تقول لهم انهم لقوا بيرم، فبيروحوا يسألوها عن ايكو فبتقول لهم انها اتخطفت. فبيتعصب آش وبيقول اكيد ميلجايوس اللي عمل كده. وبنشوف ايكو محطوطة في الجهاز وبيبدأوا العلماء انهم يشغلوه علشان يظهروا شكلها الحقيقي كتنين، وبيشغل العالم شعاع الميلينيوم. فبتصرخ ايكو من شدة الألم وبتقعد تنادي على آش اللي بيكون رايح هو وسيلفيا علشان ينقذوها. وبعدها بيقرر العالم انه يشغل الطاقة القصوى للجهاز علشان يخلص الموضوع بسرعة. وبتنطلق اطراف طويلة بتخنق ايكو اللي بتكون شبه بتحتضر، وهي بتفتكر ذكرياتها هي وآش لكن مش بتقدر انها تتواصل معاه. ولكن بينفجر الجهاز من شدة القوة وبيدمر المكان، وبتتحول ايكو لتنين بالفعل. وفي اللحظة ديت الوشم بتاع آش بيحرقه وبيشوف قدام عينه ايكو بشكلها الحقيقي. وبتقول فرينوكا انها لو هجمت دلوقتي هتقضي على الامبراطورية في ليلة واحدة، وطبعا سلامة الضيوف اهم حاجة. وبيستغل كلاوس الفرصة ديت وبيتهم الملك ان التنين ديت قصده على ايكو دمر السفينة بتاعتهم، وبيهجم التنين عليهم فبيهرب الضيوف. ولكن بتوفره وبتؤمر ميلجايوس انه يخلع قناعه، وبيطلع اخوها جولياس، لكن الصدمة انه بيقول لها انا مش جولياس، انا موردريد التنين بتاع جولياس، لكني استطعت اعبر التدفق النجمي اللي بين واستحوذ على جسده. فبتتصدم فيرو وبيقول جيلين وهو متعصب انا كنت متاكد ان الامير جولياس مستحيل يقتل التنانين فجاه كده. وبيروح يهاجمه ولكن بيضربه، بيقول له اخيرا هستحوذ على جسد بنت افالون. وفجاه بيظهر ضباب مظلم وبيقع جسده على الارض، لكن بيفوق بعد كده اخيرا الامير جولياس بعد ما روح موردريد سابته وسيطرت على ايكو. وبيدخل موردريد مجال نافي وبيطلب منها انها تديله قوتها، لكنها بترفض وبتقول له انها واقفه في صف آش، فبيهجم عليها ولكنها بتقاومه. وبتنضم فيرو وجولياس وجيلين لآش وسيلفيا في القتال ضد موردريد. وبينطلق جولياس في السفينة ومعاه آش، وخطتهم انه ينط التنين على ظهره ويحاول يتحكم فيه، ولكن بيهجم موردريد عليهم فبيطلب آش من نافي انها تعطله. وفعلا بتخلي التنانين اللي متجمعة حواليه انها تقيده علشان ما يتحركش، ولكنه بيطلق شعاع على السفينة فبينط آش منها وبتسقط وجواها جولياس. فبيتعصب وبيركب على ظهر التنين، وبالفعل بنشوف ايكو محبوسة جوه قفص. فبتيجي نافي وبتشرح لها الوضع، وبتشوف آش وهو بيحاول ينقذها بكل جهده، فبتقرر انها هتساعده. فبتكسر نافي القفص وبتقول لها اصنعي اقوى درع ممكن لي باستخدام قوة مشاعرك. وبنرجع للقتال مرة تانية، وبيقدر موردريد انه يفك القيود ويوقع آش، ولكن بتظهر لوكا وريبيكا وباقي الشلة بتاعتنا وبيهجموا عليه، وفعلا بيضعف شوية. فبيستغل آش الفرصة وبينط عليه، ولكن بيطلق موردريد شعاع شديد عليه. ولكن في اللحظة الأخيرة بتصنع ايكو الدرع ليه، فمش بيأثر وبيطلع السيف الأسطوري بتاعه وبيقطع بيه راس موردريد وبيقضي عليه. وبتظهر ايكو بشكلها البشري من جديد، والأول مرة بتحضن آش وبيقول لها إنه أكيد هيكون دايما الفارس بتاعها وهيفضلوا مع بعض على طول. ولهنا تكون انتهت حكاية آش. ولو عجبكم المقطع ما تنسوش اللايك عشان ده بيشجعنا إننا نستمر، وإنكم تشاركوا المقطع ده مع أصحابكم وعلى تيك توك وفي كل مكان. وبس الصلاة على النبي أهم حاجة. أشوفكم في فيديوهات جاية إن شاء الله. سلام.